السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونومست في الفيديو الجديد، فيديو ديال l'introduction aux sciences économiques ou à l'introduction à l'économie الخاصة بالسمستر 1 ديال الباشلور البكالوريوس إيكونومي إي جيستيون بجميع لي فيليير ديالو، وحتى بالنسبة ليسونس فوندامونتال ولا أي إتيديون ولا إتيديونت كيقراو ليكونومي جينيرال soit les différents établissements privés ou la publics. Donc, la séance de l'Yoma, Inch'Allah, on l'explication des agents économiques. Déjà, la partie l'épisode des agents économiques, c'est quoi un agent économique? Les grandes catégories les agents résidents ou les agents non résidents. Ou les critères de classification des agents économiques ou les secteurs institutionnels selon la comptabilité nationale marocaine. L'épisode الثاني شرحت لكم فيه اول agent économique اللي هو les sociétés non financières ولا les sociétés quasi sociétés non financières ولا هما les entreprises. Donc اليوم ان شاء الله نشوفوا les institutions financières, les institutions financières المؤسسات الماليه. Donc شنو كنعنيو بانستيتيسيون فينانسيير؟ دونك ملي كتسمعوا انستيتيسيون فينانسيير ce sont des unités économiques يعني هما ce sont des agents économiques. donc نبدا اول حاجه définition. donc une institution financière est une unité économique dont la fonction principale ou l'activité principale est la production des services donc يقدموا des services ماشي دي بيان يعني ما كيمشيو des services marchands financiers. donc هذا هو التعريف ديال les institutions financières ولا une institution financière واحد المؤسسة مالية. أنا كنهضروا على الفينانسمون يعني بعبارة أخرى une institution financière هي واحد لينيتي اللي كدير الفينانسمون ديال ليكونومي، كتمون ليكونومي، ولا بعباره اخرى ان لا برودكسيون ديالها شنو كتنتج؟ هي كتقدم خدمات ولا كتنتج خدمات بالمقابل. يعني مثلا لي بنك راه كيقدموا خدمات بالمقابل ماشي فابور. لي بنك لي كومباني داسيرونس مؤسسات الوكاله ديال التامين حتى هما كيديروا دي سيرفيس فينانسي يعني دي سيرفيس كيديروهم بالفلوس يعني الفلوس مقابل الفلوس. دونك دي سيرفيس فينانسي مارشون يعني بالمقابل. دونك هذا التعريف. نقدروا نعرفوا تعريف اخر نقولوا ان une institution financière هي une unité dont la fonction est la collecte كتجمع et répartir les disponibilités financières. دونك نقدروا نديروا هذا التعريف هذا نقدروا نديروا une institution financière est une unité dont la fonction est de collecter et de répartir les disponibilités financières. يعني هاد les institutions financières et institutions financières كما كانت هما par exemple banque ولا par exemple compagnie d'assurance
ولا كاس دو روتريت الانواع ديالهم كاس دو روتريت صندوق ديال تاع التقاعد. دونك كيديروا كيكوليكتيو هذه كتسمى كوليكتي لي فون. لي فون يعني لي يجمعوا الفلوس وكيفرقوهم اي بارتير لي فون. كيجمعوا مثلا لي بون كياخذوا الفلوس ديال لي كليون ديالهم لي ديبو ديالهم، من هذوك لي ديبو ديالهم راه كيعطيو الكريدي لواحد اخر. باغ اكزومبل دونك هنايا كليون لي كومباني داسيغونس كيجمعوا لي بريم داسيغونس من عند لي كليون، الا وقع شي دوباج ولا شي حاجه كيعطيو لي زانديمنيتي تعويضات. الكاس دو روتريت كيجمع عند لي كليون ديالو يعني هذوك لي سالاري لي بونسيون دو روتريت، هذاك القطاعات لي كوتيزاسيون بالمقابل كيعطيهم لي بونسيون. دونك هذا هو الدور ديالهم. دونك لي انستيتيون فينونسيير هما واحد المؤسسات اللي ماليه كيخدموا بالفلوس، اللي النشاط الاساسي ديالهم هما انهم كيقدموا خدمات ماليه بالمقابل مارشون، ولا هما ايضا كيديروا واحد الخدمات اللي هما انهم كيجمعوا لي ديسبونيبيليتي فينونسيير يعني كيجمعوا الفلوس عند لي كليون وكيعاودوا يفرقوهم، يقدر يكون من ميم كليون ولا كليون اخر. دونك هادو هما ميتو. نشوفوا دابا الانواع ديالهم من خلال الانواع ديالهم يعني ندرسوا كل واحد هما كيختلفوا. نبداو باول واحد هما لي زيتابليسمون دو كريدي ولا كيتسموا لي بنك. اول واحد لي زيتابليسمون دو كريدي. ما بغيتش نقول لي بنك حيت لي بنك راه انواع ديال لي زيتابليسمون دو كريدي. المهم لي زيتابليسمون دو كريدي فيهم لي بنك وفيهم لي زيتابليسمون دو كريدي. دونك شنو كيديروا؟ نبداو اول حاجه بلي بنك. بالنسبه لي بنك كنلقاو فيهم جوج الانواع. كاين بنك سنترال، البنك المركزي اللي هو في لوكا دي ماروك هو لابام. بنك المغرب بنك المغرب لابام. هذا البنك المركزي لابام هو مسؤول على البنوك، هو البنك ديال البنوك. لابام هو اللي كيحدد سعر الفائده، هو اللي كيكريي لا موني، يعني هو اللي كيدير القياس. المهم لابام شنو كيدير؟ هو كيدير كريي لا موني، كيكريي لا موني، détermine les taux d'intérêt les crédits وكيدير الفينونسمون ديال ليكونومي، فينونسي ليكونومي فينونسي ليكونومي. بالنسبه لي بنك هادو الابناك العاديين اللي كتعرفوا بحال مثلا بنك بوبيلير، بي ام سي او بانك، سي اي اش بانك اكسيتيرا. هادو سون دي بنك. هاد لي بنك شنو كيديروا؟ المهم بالنسبه لهاد لي بنك هما اول حاجه كيكوليكتيو تيلعبوا لو رول ديال لانترميدياسيون فينونسيير، جو ان رول d'intermédiation financière, joue d'un rôle d'intermédiaire financier. وسيط مالي joue d'un rôle d'intermédiation financière. يعني هما intermédiaire. Les banques هما intermédiaire. كيفاش intermédiaire؟ يعني مثلا بنك، هذه بنك كيجيو لي ميناش كيديروا ليبارن الادخار، كيدخلوا الفلوس ديالهم عند لي بنك. لي بنك كتعطي لي كريدي لاش باغ اكزومبل لي زونتربريز، مثلا لي زونتربريز ولا الاشخاص اللي محتاجين فينونسمون. دونك هذه انترميدياسيون فينونسيير، هي غير كوسيط. يعني دوك الفلوس
اللي كيديروا لي ميناج كوم ايبارن كادخار ولا الكونت ديال ليبارن ديال لي ميناج عند لي بنك ولا لي ديبو ديالهم. نقدروا نهضروا على لي ديبو ديال لي ميناج. هو باش كتسلف لي زونتربريز ولا لي زاجون ا بوزوان دو فينانسمون، هو انترميديير. تعتبروا بان لو بنك هو انترميديير اونتر لي زاجون à capacité de financement et les agents à besoin de financement. Donc هذا وسيط بيناتهم. البنك هو انترميديير. هنا كنهضروا على الفينانس انديريكت، يعني ان لا بنك راه كيفينونسي ليكونومي، ولكن لا في الفينانس ديالو كيكون انديريكت، هو كيكون غير وسيط. دونك قلنا جو ان رول d'intermédiation financière ولا d'intermédiaire financière. Donc aussi عنده كيدير la création de monnaie، كيكريي la monnaie، يعني la banque من كيعطي الكريدي les agents à besoin de financement. Donc هنا راه كيكريي la monnaie. aussi كيدير gestion des dépôts. gestion des dépôts يعني ممكن انك تفتح كونت بانكير. هنا كنهضروا على ديبو بالانواع ديالهم، مثلا dépôt à vie, dépôt à terme, مثلا placement à vie يعني compte d'épargne, placement à vie, etc. les comptes ديالو. donc تيدير gestion ديال لي ديبو. donc بعباره اخرى كيدير الفينانسمون ديال ليكونومي. بالنسبه اوسي لي زيتابليسمون دو كريدي كنلقاو سوسيتي دو فينانسمون، سوسيتي دو فينانسمون ولا هما بحال داكشي ديال الميكرو كريدي فينانسمون. كنهضروا مثلا على ميكرو كريدي. هذا شنو هو الفرق بين سوسيتي دو فينانسمون ولي بنك؟ راه بجوج ايطابليسمون دو كريدي. ان لي سوسيتي دو فينانسمون ما كيديروش لا كرياسيون مونيتير وما كيديروش لا جيستيون دي ديبو وما كيديروش لو رول دانترميدياسيون فينانسيير. هما اش دونك هما كيديروا واحد الحاجه، هما اكورد دي كريدي او كليون. صافي كيعطيو لي كريدي بالكليون ديالهم. صافي هادشي اللي كيديروا، يعني كيعطيو غير الكريدي، يعني ما عندهمش داك لو ديال كوليكت لي ديبو ولا شي حاجه. اوكي وهاد لي كريدي اللي كيعطيو كيكونوا بانتيري، يعني كياخذ عندهم لي زانتيري زائد داك سميتو. دونك هذا هما. المهم هادشي راه باقي غنديطايو فيه ان شاء الله في العام الجاي ان شاء الله في الاس 3 مع تقراو موديلات اخرين غنديطايو فيه. نشوفوا دابا النوع الثاني ديال لي زيتابليسمون ديال لي زانستيتيوشن فينانسيير، هما لي كومباني داسيرونس، وكالات التأمين. لي كومباني داسيرونس. بالنسبه لي كومباني داسيرونس معروفين لاسيرونس، كلشي كتعرفوكم اسيرونس. شنو كيديروا؟ تي collecter les primes d'assurance. كيجمعوا لي بريم داسيرونس. مثلا عندي فواتور كنخلص عليها لاسيرونس كل عام، هذاك لاسيرونس اللي كتخلص الوكاله التامين كتسمى بريم داسيرونس. بالمقابل شنو كيفيرسيو؟ فيرسي la contrepartie اللي كتسمى indemnité، تعويضات indemnité en cas de dommage. دونك هذا هو لو رول ديال لي كومباني داسيرونس. كيجمعوا لي بريم داسيرونس، ولا وقع مثلا عليك شي دوماج، شي ضرر ولا دير شي اكسيدون ولا حادث، كيعطوك لا كونتربارتي اللي كيتسمى انديمنيتي، تعويضات التامين. بالنسبه لانستيتيوشن الثالثه اللي كاينه في هما الكاس دو روتريت. لا كاس دو روتريت، لا كاس دو روتريت صندوق ديال التقاعد. حتى هو كيدخل باغمي لي زانستيتيوشن فينانسيير، حتى هو كيجمع الفلوس وكيفرقهم. دونك اي مؤسسه اللي كتجمع الفلوس باش تفرقهم راه كتسمى انستيتيوشن فينانسيير. دونك هو كوليكتي لي كوتيزاسيون سوسيال، هذوك الاقتطاعات
اللي كيتقطعوا من السالير ديال لي فونكسيونير ولا لي سالاري وديال لي بيرسونيل اللي كيمشي للروتريت، كيقطعوا ليه واحد النسبه من السالير ديالو، هذه كتسمى كوتيزاسيون سوسيال. في المقابل شنو كيفيرسي؟ يعني الا وصلتي السن ديال التقاعد كيفيرسي، يعني كيعطيهم دي بونسيون معاشات، دي بونسيون دو روتريت، معاشات التقاعد. دونك هذا هو كيس دو روتريت. دونك هادو هما ثلاثه ديال لي انستيتيون فينونسيير اللي كاينين. لي زيتابليسمون دو كريدي فيهم لي بونك و سوسيتي دو فينونسمون، لي كومباني داسيرونس و لي كوس دو روتريت. دونك جينيرالمون الا خدينا لي انستيتيون فينونسيير الفونكسيون ديالهم قلنا هي يفينونسيو ليكونومي. دونك غنشوفو دابا دونك الغوسورس ديالهم. الغوسورس شنو هو الغوسورس ديالهم؟ الغوسورس ديالهم هو لانتيغي بالنسبه لي زيتابليسمون دو كريدي، لي بريم داسيرونس بالنسبه لي كومباني داسيرونس et les cotisations sociales. هذا المدخول ديال الكوتيزاسيون سوسيال بالنسبه للكاس دو روتريت. بالنسبه للفونكسيون شنو قلنا؟ كاينه فينونسمون ديكونومي، collecter les fonds, répartir les fonds. ولا بعبارة أخرى production marchande des services financiers. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد لا بارتي اللي شرحت لكم فيها لي انستيتيسيون فينونسيير. دونك فهمتوها مزيان، عرفتوا شنو هما لي انستيتيسيون فينونسيير، شنو هما الانواع ديال لي انستيتيسيون فينونسيير اللي كاينين في ليكونومي، شنو هو لو رول ديال كل واحد، شنو هو الغوسورس ديال كل واحد، وشنو هو الفونكسيون ديال كل واحد. جيسبر انكم استفدتوا. او ريفوار حتى السيمانه القادمه باذن الله تعالى. السلام عليكم.